جين، أنا كتير مبسوطة إنك موجودة معي، وكتير عبالي أعرف شو في بخزانتك. شكلك جايبة قصص كتير منوعة وبتشبهني كمان. فتت بعالم التلفزيون من زمان، وقتها بلشت صور دعايات وفتت بكذا beauty competitions ب Miss لبنان، بعدين مثلت بفيلم وعملت two music videos لإلي، فهون انعرفت بال social media وصار عندي كثير followers على ال page تبعي. أول شيء هيدي القطعة بالنسبة لإلي غرامة، عم بلبسها مع كل شيء، بحب ال shoes بلبسها مع تياب sport، بلبسها مع سهرة، يعني مغرومة فيها هيدي. شكلك حابة اللون الأحمر، وهلا ال shoes باللون الاحمر كثير دارج. هيدي احلى قطعه عندي بالخزانه. Very nice، وبتغير بعتقد كل ال outfit، بيلبق مع كل شيء كمان. صح. لانه كثير بحب ال fashion وكثير بعمل sport، يعني كل شيء خاصة بال sport بحب اعمله هيك، فقررت اعمل ال sportswear. عندي brand sportswear ومايو. بايام العادية كثير بلبس sport وبلبس اكثر شيء بتلبسي الوان كمان بال sport. ال brand تبعي اكثر شيء لانه كثير مريحين، وانا عملتهم لانه اصلا كثير بحب البس ثياب sport. style ي بعتبره trendy، كثير بعمل mix and match، بلبس branded بس كمان بلبس من المحلات العادي. وهيدي ال skirt كمان فيني البسها على كل شيء، عرفتي؟ فيني اشتري شيء منه كثير غالي واعمل له mix ويبين كثير حلو. بتلبق مع تي شيرت كمان. ممكن تلبسي مع بعض، انا بلبسهم اوقات. خلينا نشوف. Okay.